Okay, regarding the definition, stridor is an abnormal, high-pitched, breathy sound produced by turbulent airflow through a partially obstructed airway, or to be more precise, partially obstructed upper airway, okay, at the level of the larynx and little bit the upper trachea. Regarding stertor is another term. We have to differentiate it from stridor, and the definition is, in other words, we can say daytime snoring. okay, اللي هم هذول اللي بيخنفروا بنسميهم، وعادة usually الابستراكشن فيهم بيكون above the level of the larynx, at the level of the oropharynx, tongue base and the nasopharynx بنسميهم stertor. نحكي عنهم هذول اللي بيكونوا عادة عندهم obstructive sleep apnea, large adenoids, huge tongue base، وبتلاقيهم هم جالسين هيك بصيروا زي يخنفروا ويطلعوا أصوات شبيهة بالشخير. اوكي، فإتس very important. هذول مش emergency عادة، ولكنهم يعني chronic diseases we have to deal with it, but the most important thing to differentiate them or those or this group of patients from patient stridor. Now, regarding types of stridor, we have or we classify the stridor as inspiratory, expiratory and biphasic. okay, biphasic بيكون بالinspiratory والاكسبيراتوري. inspiratory عادة بيكون الobstruction، خلينا نحكي at the level of vocal cords. expiratory and above. expiratory بيكون الobstruction down little bit، okay, at the level of trachea. okay, and الbiphasic بيكون supraglottic. right. Now we have discussed, look at this diagram. This is the larynx and at the upper trachea. okay, and all of you I think is familiar with the anatomy of the larynx. You have to read about it and to be familiar with it. okay, regarding now this other diagram actually. okay, why stridor happens, or what is the mechanism of stridor. عادة بيكون في عنا partial obstruction، يعني partial obstruction lead. okay, we have laryngomalacia. you have to know that the most common, okay, congenital type of stridor is laryngomalacia. It represents more than 70% of cases. we have vocal cord paralysis, congenital vocal cord paralysis we mean, subglottic stenosis, laryngeal cysts, laryngeal webs, vascular abnormality, clefting in the larynx, or lymphangioma, subglottic hemangiomas, congenital diseases. And regarding acquired causes, we have trauma, any trauma to the larynx or any trauma to the oral cavity, the mandible, to the jaw. Inflammatory causes, acute epiglottitis, acute laryngitis, and retropharyngeal abscesses, diphtheria in the past before vaccination also reported. foreign bodies, allergy, and neoplastic disease اللي هم laryngeal cancers. okay, and this diagram actually show you the differential diagnosis more precisely. Regarding the common causes, acute epiglottitis in the past was a common cause actually, but now fortunately والحمد لله رب العالمين وبسبب وجود الvaccinations لم نعد نرى حالات عديدة ومتعددة زي زمان من الأكيوت epiglottitis اللي هي عبارة عن life threatening actually acute illness. acute laryngobronchitis هذا بنشوفه كتير، laryngotracheal bronchitis اللي هو الكروب بنسميه وبنشوفه كتير في فصل الشتاء. هو viral infection completely different from acute epiglottitis, because acute epiglottitis is a bacterial infection, okay, and caused by Haemophilus influenza type B، ولكن الحمد لله شبه انقرض بسبب وجود المطعوم أو الفاكسين أو اللقاح لهذا المرض. بينما الكروب ستيل موجود وبنشوفه في كل فصل شتاء بالأطفال خصوصا في البيدياتريك ايج جروبس يعني بنمبر كويس. retropharyngeal abscess from body aspiration. regarding الأكيوت epiglottitis يا شباب راح أحكي عنها مختصر مفيد بحيث إن جميعنا نستفيد منه ونخليه في الاعتبار. أول شغلة الأكيوت epiglottitis برجع وبحكي إنه من الأمراض اللي يعني الانسيدنس تاعها قل بشكل كبير جدا،
ولكن هذا لا يعني انه انتهت تماما. still you might face such cases in the ER. فلازم تعرف الاشياء الرئيسية عن هاي الديزيز. هذا الديزيز هو عبارة عن acute infection او inflammation للإبيجلوتس او للسوبراجلوتيك اريا كاملة، وهو بكتيريال انفكشن caused by H influenza هيموفلس انفلونزا تايب بي، مش النون تايبابل اللي بالاوتايتس ميديا حكينا عنه، التايب بي اللي صار له مطعوم هو او فاكسين. اوكي، هذا الكلينيكال بيكتشر بالنسبه لهدول المرضى بتكون فيري توكسيك بيشنت. هدول المرضى بيكونوا فيري توكسيك، فبرايل، هاي جريد فيفر 40 درجه حرارتهم 39.7.8. اوكي، وبيكونوا المرضى جالسين في tripod position in order to preserve an airway، يعني بيكونوا قاعدين في tripod position. تمام، وبيكونوا فبرايل حرارتهم عالية جدا. تمام، وسترايدرس طبعا هيك تقريبا صوتهم، عم مش قادرين ياخذوا نفس. فبليز هاي البيكتشر اذا شفتوها في اي ER في تشايلد وبالهيستوري كان فيري سجستنج انه يكون المريض مش ماخذ الفاكسين تاعه، عايش في البريفري الى اخره. تمام، و because the diagnosis of acute epiglottitis it needs a high suspicious index, very high suspicious index. فاذا كان عندك high suspicious انه هذا المريض acute epiglottitis، please the management as the following. اول شغله please don't irritate your patient, don't touch the patient, don't try to examine the throat, the oral cavity, please لانه هدول المرضى بيكونوا يا دوبك مخلين اير واي صغيره حتى يقدروا يتنفسوا منها، والسترايدر اكبر دليل على ذلك، وانه انت بدك تشخصهم. فاذا عملت لهم irritation هدول الاطفال وصاروا يعيطوا حيؤدي الى complete obstruction، وبالتالي مش راح تلحق تعملهم اللايف سيفنج اير واي وحيروحوا من ايدك. فلذلك don't touch those patients, don't irritate them. وبحكي لك طبعا، بيجي واحد بحكي لك طب دكتور ببعته على الاكس راي، بديش افحص حلقه ببعته على الاكس راي. طيب واي اكس راي؟ مشان اشوف الثمب ساين. اوكي، الثمب ساين صحيح واحد من دياجنوستيك يعني فايندينجز او ساينز بالاكس راي، ولكن الاكس راي تبعت طفل صغير ويخاف ويبكي كمان له. سو اذا لقيتوا هذا المريض بليز كول ذا تيم، اوكي، الانستاتيست والسي بي ار تيم وهي، واكزامين ذا بيشنت ان ثياتر بغرفه العمليه. لازم تكون كل الاشخاص وكل السيتنج موجود عندك للانتيوبيشن. اوكي، وانس انه عملتوا اكزامينيشن وكونفيرمد انه acute epiglottitis بليز بروسيد فور انتيوبيشن. فورا تعمل له انتيوبيشن المريض وبتحطه في الاي سي يو، وبتبلش له الانتي بايوتكس اجينست الاتش انفلونزا والستيرويدز والاشياء الثانيه. تمام، فذيس از فيري امبورتنت الكلينيكال بيكتشر وهاو تو ديل with such emergency case. تمام، اذا لو جينا قلنا it's an acute inflammation supraglottic area بشكل عام oropharynx rapidly progressive disease common بالchildren من 2 ل 7 سنين it's an emergency at the time of entry from start to symptom. okay, now will cause hemophilus influenza mainly، ممكن streptococcus والجروب A والتراوما تعمل هاي الإديمة، وهذا نفس البيكتشر. تمام، السيمتومز تاعتهم stridorous, dyspnea, fever, odynophagia, severe sore throat, drooling, tripod position and muffled voice. تمام، هاي مثلا شوفوا هاي الصورة او هاي الفوتو او هذا لها على الجهة اليمين مريض عنده acute epiglottitis وانتيوبيتد، طلع كيف ما في ايروي تماما، يعني ممتاز انه نحط له تيوب. اوكي، والجهة الثانية ما فيش فيها سويلنج وكويسة واللاركس فاتحة جيد. regarding investigation حكينا عنها، بس انت هذا الشيء اذا المريض ستيبل otherwise لا تطلبه ولا شيء، بس اعرفوا الثمب ساين. اوكي، هيا شوفوا ثمب ساين الابيجلوتس كيف سوولن ومبينه باللاترال فيو زي الثمب. اوكي، بتبلش لهم تريتمنت بعد الانتيوبيشن طبعا، ها اي في انتي بايوتكس وستيرويدز، وتعطيهم جود هايدريشن، والانتيوبيشن بيفور طبعا. regarding الاكيوت laryngotracheobronchitis او الكروب، هذا ديزيز هو فايرال وما بيكون خلينا نحكي التوكسيسيتي او السيفيريتي او على الاير واي. نعم بيعمل سترايدر والمرضى بيجوا بسترايدر، ولكن بيكون اخف واقل من شو اسمه حالات الاكيوت epiglottitis.
acute laryngotracheobronchitis croup acute infection involving من اسمه laryngotracheobronchitis larynx trachea and bronchus commonly seen with children up to age of 7 years. parainfluenza viruses او يعني بشكل عام معظم الانفلونزا او معظم الابر ريسبيراتوري تراكت فيروس ممكن تسببه parainfluenza الموست كومون او اكثرهم ممكن respiratory syncytial virus influenza etc etc. spread through either direct inhalation من الكف او السنيزنج بالدروبلت طبعا by contaminating hand also most likely occurred during الوتر. حكينا هذا الشيء. regarding الباثوفيسيولوجي inhalation الفيروس بيصير through النوز او النيزوفارينكس. الريسبيراتوري ابيثيليوم بيصير فيها inflammation وإديما يعني extravasation وإديماست airway narrowing وبالتالي بيؤدي للاير فلو بيصير يعني النارو وبصير المريض سترايدرس عنده السترايدر. تمام يا شباب هاي دياجرام تمام باثوفيسيولوجي اوكي. هنا ممكن تشوف بحالات الكروب كيف يعني بصير النروينج وايروي ديو تو اديما. clinical features non specific respiratory symptoms ممكن راينوريا سور ثروت كف هذول كلياتهم اللي هم السيمتومز تاعون الابر respiratory infection راينايتس فارنجايتس هاي الاشياء. وفيفر طبعا هورسز اوف ذا فويس في عندهم هذول مميز الباركينج كف بنسميها الحديدية باركينج كف والكل بيعرفها بشوفها سترايدر. وطبعا الساينز اوف ريسبيراتوري ديستريس زي التراكشن بالانتركوستال والسوبراستينال اريا. اوكي هذول انا السكورينج ويسلي سكورينج وكذا بتقرأوهم يعني مش الاطفال. investigation ممكن نعمل لهم ABGs ممكن نعمل لهم full blood count اكس راي مشان نشوف ولكن clinical picture is very important to diagnose. في بعض الأحيان بيكون إذا المريض respiratory distressed عنده ال ABGs مش مظبوطة يعني هذولا بدهم تدخلهم وتعمل لهم nebulizers in hospital وتعطيهم IV drugs اوكي عشان ما يصير عندهم respiratory failure. الآن بس هيك هذا حاطينه وجميل يعني بيوضح الديفرنس الصراحة بين الإبيجلوتايتس أو الأكيوت إبيجلوتايتس والأكيوت لارنجو تريكيو برونكايتس اللي هو الكروب. مثلا بحالات الإبيجلوتايتس المريض بيكون فيري توكسيك وأنويل هنا لا ويل لوكينج. الأونست أبرابت أونسن بتكون sudden يعني فايرال برودروم سلور أونست هذاك بيكون جرادوال عادة. الفيفر بيكون هاي جريد فيفر اكثر من زي ما حكينا 38 نص او 30 39 نص. بينما بحالات الكروب بيكون usually mild to moderate. الكف minimally او absent هون بحالات الابيجلوتايتس لانه اصلا مش قادر يتنفس هناك بيكون barking كف. السبيتش unable to speak اصلا هذاك horsey voice. والسكريشنز unable to swallow بيكون عندهم درولينج تاعون هاي لانه مش قادر يبلع قد ما هي البيجلوتس متضخمه وسوولن واريديميتاس وانفلام هذلاك لا بيقدروا يبلعوا very important. اوكي عندنا الديفرنشال دايجنوستس الثاني غير الابيجلوتايتس بيسبب لنا طبعا بالانفكشوس كوزز او اللي منهم كل هاي acquired inflammatory causes. في عندنا الريتروفارنجيال ابسيسز اوكي. الريتروفارنجيال ابسس او ابسيسز هذولا عادة بدك تعرف اشي عن الريتروفارنجيال سبيس انه bounded anteriorly by the visceral layer of pre-tracheal fascia and posteriorly by alar fascia بنسميها of the deep layer of deep cervical fascia و situated posterior to the pharynx and the esophagus extending من skull base صراحة T4 vertebral level. contain فيها lymph node groups retropharyngeal lymph node groups that disappeared by 3 to 4 years of age. Excellent. Okay, this is the anatomy retropharyngeal space. Right يعني بيكون retropharyngeal من اسمه ورا الفارنكس و anterior to the prevertebral pharynx. Okay, retropharyngeal abscess حكينا هو عبارة عن collection of pus at the retropharyngeal space secondary to infection عادة. Okay, we have or there are 4 different ways in which it can occur. Suppuration of retropharyngeal lymph nodes okay of fovea اللي هم retropharyngeal lymph nodes اللي حكينا عنهم واللي بيختفوا عادة بعمر 3 سنين 4 سنين.
spread الانفكشن بيجي من البارافارنجيال سبيسز او parapharyngeal abscess due to tonsillitis or any dental infection or trauma causing perforation of the posterior pharyngeal wall, very important. وعادة وبالكبار بالعمر الابسس ممكن يكون tuberculous abscess or tuberculosis. This is very important to remember. okay. اذا من وين ممكن يوصلوا؟ من 4 اماكن، وهي هم الحين في النقاط. تمام. retropharyngeal space، هذا اللون الاصفر شايفينه، هذا اللون الاصفر retropharyngeal space collection. تمام. regarding the clinical features، بالنسبة لهم هذول المرضى بيجوا عندهم breathing difficulty، بيكون عندهم dysphagia، drooling، high fever زي مبدأ الابيجلوتايتس، stridor لما يكون huge enough to obstruct the airway. انت طبعا signs of respiratory distress، intercostal recession، severe sore throat، difficulty شو اسمه، بيكون عندهم torticollis، ممكن يكون عندهم torticollis irritation للمسلز. تمام. بالنسبة للدياجنوسيس، الاكس راي بتشوف عندك widening of the retropharyngeal space، بس الأحسن صراحة السي تي سكان. اوكي، سي تي سكان بتشوفها هيها بالسهم الأرو الأخضر very clear، الأرو الأخضر بيأشر لك على الريتروفارنجيال abscess collection، مبين collection وحواليه enhanced rim. اوكي، وهذا الأرو الأحمر بيفرجيك قديش الاير واي narrowed. regarding the treatment، IV broad spectrum antibiotics and drainage by incision either transoral أو transcervical حسب البيشنت والإيج، في يعني parameters معينة. الأدلت اللي عندهم tuberculous abscess treated عادة with anti-tuberculous chemotherapy أو drugs، وبتعرفوا هذا الإشي أكيد. هاي طريقة الانسجن وين sternocleidomastoid transcervical approach، يعني مش كتير مطلوب منكم ولكن مش غلط تعرفوه. transcervical approach بندور على anterior border of sternocleidomastoid we get below the sternocleidomastoid toward the retropharyngeal space. differential diagnosis الثالث اللي هو الفورين body aspiration او الفورين body aspiration. صراحة يا اخوان الفورين body aspiration لما بده يسبب لك سترايدر ويجيك المريض سترايدرس بده يكون عامل لك partial obstruction of the larynx، هذا اكثر شيء بيجوا فيه تعون الفورين body. تمام. regarding هذا الكلام introduction، foreign body aspiration is a common cause of acute stridor. a peak incidence between 1 and 2 years of age. انهم children احنا حنحكي سيمينار ونوضح فيه الفورين باديز بالENT بشكل عام. اوكي، وين السايت تاع الفورين بادي gets lodged بيعطيك البيكتشر، الكلينيكال بيكتشر. يعني خليني اوضح لكم اياها. يعني مثلا الفورين بادي اذا اجى على اللارynx على الكلوتيك اريا وعمل partial obstruction، بالعاده المريض بيجيك بسترايدر او بيكون صار عنده سترايدر. اذا عمل complete obstruction هذول ما بكون عندهم لا سترايدر ولا سايلنت، بالعكس وبكونوا بدهم حدا يعني يساعدهم وبكونوا فايتنج. فهذول بنحكي عنهم بالفورين باديز بسيمينار الفورين بادي ENT كيف نتعامل معهم، ونذكر الهملخ مانوفر وقديش هي امبورتنت بمثل هذه الحالات. تمام. هاي مثلا الصور بتبين لك فورين بادي بالاير واي. اوكي، والبرونكوسكوبي مبين. regarding الكلينيكال فيتشر حكينا انه بيعتمد لك على مكان الفورين بادي ومكان وين وقف، وين عمل لودجمنت مشان يعطيك كلينيكال بيكتشر. اوكي، اتوقع يعني ان شاء الله بسيمينار الفورين باديز بوضح لكم اياه او بنحكي عنه اكثر. تمام. هاي اكس راي مبينه كمان، راح احكي عنهم في خلي بلاش نتخربط يعني، بس اعرفوا differential diagnosis. وهاي كويسات الصور، هذا فورين بادي، هاي سي تي سكان او اكس راي او ام ار اي على الليفت سايد، وهون في عندنا برونكوسكوبيك فيو. اوكي، التريتمنت هم كاتب هون هملخ مانوفر لارنجوسكوبي برونكوسكوبي، عادة برونكوسكوبي تو ريموف. هملخ مانوفر إلها specific consideration أو specific situation to do it بحالات complete glottic or laryngeal obstruction only. هسا صورة هاي بالصغار. لما بالكبار لا، بتوقف ورا المريض وبتحاول تضغط بطنه posteriorly superiorly على الديافرام in order also to increase
the intrathoracic pressure and to repel the obstructing object. okay etc. لازم نعمل برضه broncho. هذا ملخص how to approach a patient with stridor. regarding الهيستوري stridor is a physical sign حكيناه، وبالهيستوري بهمنا جدا التايم of the disease الأونست، هل هو gradual ولا abrupt onset. تمام. الديوريشن مهم جدا. اوكي بيعطيك فكرة عن الكوز. تمام. الريليشن مثلا يعني في history of aspiration، في عنده المريض اي past medical history scientific spills. regarding physical examination بدك تعمل طبعا full examination وتركز على الchest. اوكي respiratory system examination والاشياء هاي. how to approach هذول المرضى بهمنا جدا طبعا احنا انه بالنسبة لل approach مرضى السترايدر history detailed history physical examination and laryngoscopy مثلا fiber optic، بعدين اذا هي bronchoscopy etc. investigation chest x-ray CT scan blood gases. but regarding tracheostomy في لها very important indications لازم تعرفوها وتحفظوهم. اوكي وفي لهم complications، يعني لازم تعرف عن الانديكيشنز والكومبليكيشنز تاع التريكوستومي لانها very common procedures بنعملها كثير. فمثلا هيك نبذه سريعه، انا هحكي عن الانديكيشنز بس مطلوب منكم تروحوا بالديتيلز وتحفظوهم مضبوط لان بنسال عنهم كثير. اوكي indication of tracheostomy مثل upper airway obstruction whatever the cause، يعني اي سبب بيؤدي الى انغلاق المجال التنفسي العلويه ممكن نعمل tracheostomy. مثلا يعني مرضى خلينا نحكي بعض الاحيان laryngeal tumors كبيره vocal cord paralysis. تمام. مرضى اللارينجوماليشيا بحالات الكونجنتال سترايدر very important ممكن نحتاج نعمل لهم tracheostomy. اوكي غير الابر ايروي اوبستراكشن اندر انديكيشن مثلا عشان نعمل تويلتنج لللور ريسبيراتوري تراكت مرضى مثلا الستروكس، المرضى اللي عندهم لور ريسبيراتوري تراكت بروبلمز زي البرونكاكتسز. تمام. واحيانا بتكون انديكيتد تراكيوستومي انذر انديكيشن لحالات تو بريفنت الاسبيريشنز برضه في بعض المرضى. تمام very important. والcomplications also في عنا immediate وفي عنا late complication go and read about it. actually they are easy ومفهومين. مثلا complication ممكن intraoperative تعمل injury ل neighboring structure، ممكن بعد يصير bleeding، ممكن infection، وممكن كمان عندك late complication بين الاسوفيجاس والتراكية، بين الانومينيت artery and تراكية. اوكي فهذول الكومبليكيشنز برضو بتقرأوهم يا شباب. يعني ان شاء الله نكون قد يعني كنا يعني ساعدناكم بفهم السيمينار. صراحة هذا الشيء اللي يعني بشوفه تقريبا اقل ما يمكن فعله. وقاعدين بنشوف احنا كيف موضوع المايكروسوفت، خلينا نشوف كيف موضوع المايكروسوفت في ميتنج تبع الجامعة، وبس لازم نعمل ايميلات واشياء وبنخبركم عنهم، وان شاء الله هاي القصة ما تطول. ويعطيكم العافية جميعا وشكرا جزيلا.